اصابع الكنتاكي او ال strips. اول شيء نجيب الصدر دجاج، اقطعه على شكل اصابع وانقعه بملعقة خل وشوية ليمون ومي بارد وملح، وبعدين اخضه اكثر من 5 6 مرات لمدة 5 دقائق 10 دقائق واخضه. بعدين اخلي نص گلاص مي واخلي البهارات المذكورة وانقعه من اقل شيء 4 ساعات اقل شيء، او اذا ليلة كاملة يكون اطيب واحلى يصير حبايب قلبي، وحتى يعني من تقسموه تبين ريحه البهارات اللي تجنن. تمام حبايب قلبي، بعدين طبعا سويته نقعته ليلة كاملة. بعدين تعالوا نشوف الطريقة الثانية أنا وياكم. خليت حضرت طحين ونفس نوع البهارات اللي خليتها على صدر الدجاج، وكاسة من المي البارد وصدر الدجاج. آخذ قطعة من ال strips وأخليها بالطحين، وبعدين أخليها بالمي وأرجعها بالطحين، وأصفطها على نايلون بصينية وأخليها بالفريزر. ورا ما تجمد أخليها بأكياس التفريز. طبعا تفيدكم لل ريزو حبايب قلبي. تريدون لفات strips وياها خس وياها طماطة وياها صلصة الثوم، تجنن. علينا وعليكم بألف عافية. أتمنى تدعموني بال like والاشتراك وتفعيل الجرس عيوني انتو، على مود يوصلكم كل شيء جديد من مطبخ أم تمار.